نتصور انه خسرنا نقطتين اكثر منه ربحنا نقطه. ماتش كنا نجموا نقتلوه، جاونا des occasions، الله غالب هذيك الكره. اي bien sûr، نتصور اليوم خسرنا نقطتين اكثر منه ربحنا نقطه. عملنا ماتش باهي الحقيقه، خلقنا des occasions، الله غالب فما des matchs هكاكا معناها تكون في forme سامحني. نحن conscients، surtout on est confiants الحقيقة ب les performances اللي نعملوا فيهم. فما حتى حاجة تنجم تمسنا في الثقة نتاعنا. نعرفوا ال groupe اللي عندنا بالقدا، نعرفوا les qualités اللي عندنا، نزيدوا نخدموا اكثر باش نطوروهم، باش ان شاء الله نعملوا saison باهي. Bien sûr، الحقيقة نتصور التعادل نتاع اليوم ما يعكسش ال performance اللي عملناها. ثقة زايده، ما معناش علاش ثقة زايده. Après tout، صحيح نعملوا في performance باهيه، mais يلزم ديما نزيدوا نخدموا باش ديما نزيدوا نقدموا. Donc نكملوا نخدموا على رواحنا، ان شاء الله ربي معنا. Bien sûr، تو ماناش باش نتحسروا على اللي صار. عملنا mi-temps كبير كنا نجموا نماركيو فيه. كما قلت لك، هذيك حكم الكره، des fois تعمل كل شيء باش تماركي ما تماركيش. لازمنا نقعدوا نخدموا، surtout ساقينا في القاعه، باش ان شاء الله المرات الجايين نعملوا des performances خير و des résultats خير ان شاء الله.